لبنان منارة علمية من 500 سنة، اليوم عم تتكسر امام عيوننا مدارسنا، مدارس الرسمية بلبنان ضلت مسكره لنص شباط. هيدي كل واحد لازم يتحمل مسؤوليته. هل بيقبل يشوف جيل بكامله 250 ألف ولد قعدوا بلا علم؟ انا هودي ما بدي دق فيهم. تدعم المدارس اللي هن كانوا فخرنا. معقول نحن هلا عم نضرب جيلنا يلي هو بعد 20 سنة ببين؟